سلام معكازات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غندير معكم مسمن كيحضر في رمشة عين. ما ديروش على الاضاءه، عندي ناقصه شويه. المهم هو l'essentiel هو توصل لكم الفكرة وصافي. كيف كتشوفوا عندنا درت ثلاثة ديال ال force، الجبان ديال ال force بحال هادو وجوج قمح، ودرت الملحة والخميره. غنديرو يتعجن. ما ديروش على هنا، ما تقولوش موسخه، غير عجنت فيها الخبز ديال الدار وقلت نرد مسمن حيت عندي كنتشهى. ديالك اختي تشهى، غادي يبقى يفطر به المسمن. قلت ديري ليا، ديري مسمن في العشيه. قلت له سمعنا وطاعة ان شاء الله. ايوا غنديرو مسمن. قلت علاش لا، نخليه في الثلاجة كنبقاو نفطروا به، كيفتح لك الشهيه. انا داك الناس اللي ما كيفطروش، ما كيقدروش يفطروا على الصباح، ما كنقدرش نفطر على الصباح، ولكن كانت شي حاجة بحال هكا مسمن، شي حاجة هكا كتعجبك كتحفزك. بما ان المسمن كيعجبني مع فرماج ولا شكلاط ولا املو. المهم غادي نديرو، غادي نخليه، نديرو كثير ونديرو في الثلاجه. غنوريكم واحد الطريقة يلاه شفتها في اليوتيوب، ساهله، اسهل من الطريقة اللي كندير انا. الطريقة كنديرها ساهله، بالخف كيوجد، ولكن هذه اسهل، فرمشه عين كيوجد، بالخف بالزربه كيوجد. المهم غنبداو على بركة الله. درنا هذا المقادير ديالنا، نديروهم الان في العجانه حيت كثير غيبغي يدلك. نزيد الماء بشوية بشويه، خص العجينة تبقى قاصحه، العجينة تبقى قاصحه، ما نخليوهاش جاريه، المهم العجينة تبقى قاصحه. من بعد غنديرو هادي كانت بقات عندي انا من الشهر اللي فات، ولكن هاد la prairie حتى هي راه حتى هي كيقولوا الناس ديالهم la prairie، داكشي علاش حتى هي ما بقيتش جبتها. هاد السيمانة خديت فاميلي ولا فاميلي، المهم ما بقيتش غناخدها حتى هي. ونتمنى تكونوا زعما حاسين زعما بالوضع وتبقاو مقاطعين لاقصى درجه، ماشي صافي حكا كاينه بودنا ولا حكا صافي راه صافي زعما عيينا ولا صافي ملينا ولا حكا توحشت ال produit هذا كيوافقني. واخا يكون يوافقك، واخا يكون كيعجبك، حيت راه داكشي اللي كنعيشو راه بحال راه حب. هما دابا راه حرب زعما غير مباشره، انهم ولينا ما عرفنا واش كيوكلونا، اش يديروا لينا في داكشي ديالنا، ما كنعرفوش مازال. اللهم نشجعوا خوتنا منا فينا، هما كيبقى مسلم، ما غاديش يدير لك شي حاجة خايبه. يقدر ما يكون المنتوج ديالهم ماشي واو، ولكن ما غيديرش لك شي حاجة. كيبقى كيقول نربح واه، ولكن ما كيديرش شي حاجة خايبة اما الحوت الحلو ولا في les produits اللي كنشريو. هذه ما غتستقبلهاش من فوق المسلم، حيت كيقول ما غاديش نوصل، ما عرفتش، انا كنقول ما توصلش بيا كاع الجرأة. يقدر يكون المنتوجات ديالهم كيف قلت لكم ماشي واو، زعما ماشي بجوده نيت، ولكن انه ما غيديرش لك شي حاجة اللي زعما نعقموا سطح العمل ديالنا، ما غاديش يدير لك شي حاجة اللي تقدر تضرك. داكشي علاش كيف قلت لكم، ولكن ما قلت لكم ما تكونش شي حاجة اللي هما دابا بنادم كيتعلم شوية بشويه. سمحوا لي، هذاك الشيء علاش كيف قلت لكم نبقاو مقاومين، وواخا كاع زعما تحرر كاع فلسطين وتخرج اسرائيل، هذا حلم بالنسبة لينا، وان شاء الله ان شاء الله غيكون حقيقة. النصر بعدا انا كيبان ليا زعما قريب، واخا شي حاجة كتبان للناس صعيبة، ولكن حتى شي حاجة ما صعيبة على الله، بالعكس اي حاجة بغاها الله ماشي صعيبة عليه. داكشي علاش كيف قلت لكم نحاولوا نبقاو صامدين على اننا نقاوموا جميع الاغراءات، ونحاولوا ما يغربوناش، حكا يغرونا بانهم يبدلوا المنتوج بمنتوج اخر، ولا يديروا نكونوا اذكياء، ولا يديروا نفس المنتوج باش ما يضيعوش في التجارة ديالهم. حنا بغيناهم يضيعوا نهار على نهار، يضيعوا اكثر واكثر، والافلاس يجيهم الافلاس، ويجيهم الافلاس والتجارة ديالهم زعما هذا ديالهم الاستثمارات ديالهم في هذه المنتوجات طيح على اكثر. ولما لا، علاش حنا العرف بيناتنا ما نهزوش بعضياتنا وحنا نبداو زعما نصدروا لبعضياتنا المنتوجات اللي ذات جوده عالية. في اي دولة تصدر لخوتها العرب منتوجات مزيانه ومنتوجات في المستوى، وهكا ندعموا بيناتنا. ما كاين لاش ندخلوا منتج ديال الاعداء ديالنا اللي هما اصلا ما حامليناش، وبفلوسنا باش كيقتلونا، بفلوسنا باش كيقتلونا. انا بهاد الفلوس اللي حنا كنعطيوهم ليهم، بهاد الفلوس اللي حنا كنشريو بهم المنتجات ديالهم، اللي كنعطيوهم ليهم كيحاربونا بهم. كيفاش؟ باش كان حنا كنشريو منتج مقابل السعر، ولكن هو راه النصف ديال المنتجات ديالهم، النص ديال زعما الميزانية كتمشي لتجاره الاسلحة. هما راه عندهم اكثرية. كيستثمروا بزاف في تجارة الاسلحه. يعني بلاص ما حنا نعطيوهم فلوس ويقتلونا بهم، لا، علاش حنا ما نستثمروش مع بعضياتنا ونهزوا بعضياتنا باش هكا نكونوا حتى حنايا عندنا صوت من هنا لقدام وعندنا هبه بين الدول الاوروبيه. دابا هما ما تيتسوقوش لينا، واخا هكاك كيجيوني ما كيتسوقوش. على حسب ما كنشوف، الراي ديالي، ما كيتسوقوش لينا. علاش؟ حيت اولا الفريقين كلها كيلغي بالغاه. درت الزبدة درتها فوق البوطه باش نزيدها مع الزيت هي باش نخدم. المهم، كيف قلت لكم، اولا اول حاجه، كاين واحد كل دولة كتلغي بلغاها، ما متفقينش بيناتنا. ثاني حاجه، كثير غادي ندير في هذا ونحطو بعيد. ثاني حاجه، كل باغي يبين انايا انا وباغي يطيح بخوه من دولة اخرى، باغي يطيح باش يبان هو في الصداره. بالعكس، لا، بالعكس، حنا نتعاونوا ونكونوا ايد وحده وما نخليوش شي واحد يفرق بيناتنا. بالعكس، ما نخليوش ليهم كاع المجال انهم يفرقوا بيناتنا، باش هكا نسدوا عليهم داك الجانب انهم نعاديو بعضياتنا، نسدوا عليهم. بالعكس، نكونوا متفقين معاونين. خصك انت هذه نعطيها لك، خصني انا تعطيها ليا. دابا انت في وقت الضيق، ماشي مشكل، خذ خذ. الا عندي انايا عندي فائض، خذ، مرحبا. الا عندك انت فائض في شي حاجه، تعطيها ليا. في اي مجال عندك فائض في شي حاجه، ناخذ من عندك وندعموا بعضياتنا. وعلاش لا حتى حنا نكونوا دول اننا حتى حنايا نصنعوا السلاح وحتى حنايا تكون كلمتنا زعما سائدة في البلاد، اننا حتى حنايا الا بغينا دخلنا شي حرب ندخلوها بشراسة وما نسوقوا حتى شي دولة وما نخليو حتى دولة تفرض علينا زعما حقوق الانسان ولا حكا قوانين دوليه. ما نخليو حتى شي دوله، غير حنا بيناتنا نضامنوا العرب، ما نخليو حتى شي دولة تفرض علينا زعما القوانين ديالها، لا قانون الناتو، قانون هذا، قانون هذا، ما كاين قانون والو. انتم شفتوا في الاخير اسرائيل فاش كان طرا فيها، فاش ما دارت هذه الابادة العرقية الفلسطينيين ومازال كدير فيها، حتى واحد ما قد يهضر. علاش؟ حيت عندها سلطه. ورغم هكاك اننا تجيو تشوفوا اسرائيل ما عندهاش حتى بلاد، حتى بلاد ما عندهاش، ولكن عندها صوت وعندها كلمة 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 كلمه، عندها كلمه. وهي حتى البلاد ديالها ما عندهاش حتى رايه ديال البلاد، حتى واحد ما معترف بها، حتى الدولة حتى واحد ما معترف بها، ولكن عندها كلمه. يعني كان شحال من دولة كدعمها، دول كبرى كدعمها بز منها توقف في ظهرها وتدعمها، واخا الشعوب ديالهم رافضين وما باغينش، كدعمها، كيدعموها بالسلاح، بالفلوس، باش ما بغاو. علاش؟ حيت هما عندهم استثمارات كبرى، الناس كياخذوهم منهم حنا العرب كنستثمروهم. هانتوما كتشوفوا دابا جميع المنتجات ديالنا، ملي جينا نشوفوا لقينا جميع المنتجات ديالهم، يعني اكثرية المنتجات، الا ما قلتيش كلها، يعني ما قلناش بلي كل جميع المنتجات من عندهم، جميع المنتجات من عندهم. ايوا حنا اللي عندنا دول وكنتعناو بهم، ها المغرب، ها تونس، ها الجزائر، ها مصر، عندنا دولة وعندنا رايه وعندنا زعما كيان وعندنا كل شيء، ثقافات، وعندنا بزاف الحوايج، ولكن ما عندناش استثمار دولي ما عندناش. علاش حنا ما نديروش، نعطيوش قيمة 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 في بعضياتنا باش الدول الاوروبية يعطيونا قيمه؟ راه الا ما عطاكش خوك قيمه، تعطي لراسك. انت اصلا خصك تعطي لراسك قيمه، يعني تعطي المنتوجات ديالك، ديال بلادك، تعطيه قيمة باش خوك اللي من مكبك يعطيك قيمه، وباش حتى العالم اللي برا، الدول الاوروبيه، بزنها ملي غيكون المنتوج مطلوب، بزنها غتعطي قيمة لذاك المنتوج، بزنها غتستثمروا من عندك، تستوردوا من عندك، وبزنها وبزنها. هذاك الشيء علاش انا كنقول بلي خصنا نديرو ايد في ايد ونقاوموا. حقا حنا باقيين يلاه زعما الاستثمار ديال كل الدول العربيه، بالنسبة للدول اللي كنعرف افريقيا ولا الدول العربيه، عندها استثمار شوية ضعيف. علاش لا حنا ما نقويش هذه الازمة؟ علاش لا ما نهضوش بالاستثمارات العربية ونقاطعوا بصفة عامه، نقاطعوهم؟ وهذه فرصة اننا نزيدوا من الجودة ديال المنتوجات ديالنا العربية وتبقى المقاطعة ما لا نهايه، مادام باقيين حنا على الارض، على هذه الارض السعيده، وما قامش القيامه، تبقى ما لا نهايه. يعني ماشي واحد النهار نوضوا نقولوا لا صافي، سالات المقاومه، سالات هذه، سالات الحرب، لا رجعوا. لا، حيت هذه بحد ذاتها راه حرب. ملي كتشوفوا زعما حرب اقتصاديه، ان بنادم حتى هو يكون عنده راي: لا، ما غاديش نخدم بهذه المنتوجات، ما غاديش نستعملهم، لا، حيت خصني نكون حتى انا نعاون بلادي اللي هي كنقول هي الام ديالي، ما يمكنش انا نتخلى عليها. واخا تكون الام ديالك كتكون خيبه، كتكون ما كتكونش كاملة الاوصاف، كتكون راضي عليها، حيت ربي صافي ما اختاريتيهاش ولكن عطاها لك ربي هكاك، خصك تقبلها. ايوا هكاك حنا عطانا ربي في واحد الدول اللي الاقتصاد ديالها نقولوا غادي كيتحسن، خصنا نرضاو بداكشي اللي عندنا ونعطيوه قيمة ونكبروا ببلادنا باش الناس والناس المعنيين بالامر اللي عندهم هاد المنتوجات وعندهم هاد الشيء. يكونوا حتى هما يقادوا الجودة ديال المنتوجات ديالهم، باش حتى هما السمعة ديالهم تكبر تكبر وتكبر يوم على يوم. ولاش لا نكونوا رائدين في السوق العربية ولما لا الدوليه، باش اننا تكون عندنا منتوجات تستحق المنافسة وتستحق وتدخل المنافسة وهي براسها مرفوع، منتوجات انها يكون عليها الطلب بكثره. علاش لا؟ منها حنا عاونا بلادنا، وليدات بلادنا اللي كيتقاتلوا باش يديروا المشاريع، باش يديروا الشركات، وباش يوقفوا يديروا المنتوجات ويخدموا ولاد البلاد، باش حتى هما نعاونوهم، باش ما نبقاوش غير دولة مستهلكه. علاش لا نولاو دولة مستثمره كتستثمر في بلادها وكتخرج منتجات ذات قيمه. ومنها نيت نكونوا عاونا خوتنا في غزه. الله يكون معاهم، الله يكون معاهم، والله ينصرهم، الله ينصرهم على العدوان وعلى الكيان المحتل، الله ينصرهم عليهم. وحنا من كل واحد من المكان ديالو كيدير، يحاول يخدم ولو بشيء بسيط، واخا ما غادي ماشي شي حاجة ذات قيمه، ولكن اللهم هكاك حاجة بسيطة نقدروا نعاونوا بها، ما نوقفوش وحنا مربعين يدينا وكنتحسروا على ما كيوقع. المهم، نتوما شفتوا الزبده، نزيد عليها الزيت ديالنا هكا، نخلطو مزيان ونبداو نهزو هذا باش نخدمو. هذاك الشيء علاش كنقول لكم، تنعاود، بانكم ما تعياوش، ما تقولوش صافي صافي بارك علينا، بقاو مناضلين، حيت راه نتوما بحال الجنود. حنا كل واحد في الموقع ديالو، حنا جنود، اننا حنايا واخا ما قدرنا نديرو لهم والو، ربي اللي يعلم بداكشي اللي في الداخل عندنا، ولكن غير اننا نقدموا لهم شي حاجة بسيطه، اننا حتى حنا نقاطعوا، حتى حنايا ننشروا المجازر ديالهم وبزاف د الحوايج، هذا راه بحد ذاته حتى هو مساعدة واخا قليله. المهم ما نجلسوش مربعين يدينا. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، بالعكس والله ربي اللي عالم بداكشي اللي كنحسوا به ملي كنشوفوا الوليدات والنساء حالتهم كيف دايرين والرجال، لا اله الا الله. ولكن ما باليد حيله، ما باليد حيله الا الدعاء، ونقاوموا معاهم حتى حنايا شي حاجة بسيطه، اننا نشروا الاخبار ديالكم، يعرف العالم الحقيقة ديال الاخبار، الواقع المعيشي اللي كتعيشوا. الله يكون معكم. كيف قلت لكم، ذوبت الزبده ودرت صافي، ودرت هذا قطعتو هكا، مرة مرة نقلبوه باش ما يكرمش لينا من الفوق، تولي عنده واحد القشرة. صافي، نديرو حنا الزبدة بحال هكا بلا ما نغرقو. نتوما كيف كتشوفوا، نديرو المسمن ديالنا بحال هكا، نجمعو هكا، صافي هكا بلا توراق. المهم غنجربو معكم، ساهل، الزبدة الاولى صافي، ونحطوه هكا، كيجي ساهل ماهل، ما نبقاوش حنا نرقو فيه ونعبي معاه. المهم شفت انا واحد السيدة كديرو، بما انا اليوم كنقول انا باقي ما طلقش. المهم انا درت فيه الخميره والملح، كيف كتشوفوا انا كندير فيه الخميره والملح، ما كنخليهش باش ما يبقاش يد. كندير الزبدة والزيت، خايبة لكم صغيرة هكا، معليش هكا غيجيب لكم صغيرة هكا، ملي غيطلق هكا ونحطوها، كتشوفوا نحطوها هكا بلا ما نبقاو نقلبو نغلقو نقلبو نغلقو، غير هكا. وبانت ليا الصراحه، بانت ليا الطريقة ديالها منطقيه، داكشي علاش بغيت نجربها معاكم. غير تزربوا عليها، نتوما كتشوفوا ايد فيها الزبدة وايد فيها داكشي خفيف، نزرب هكا هكا حتى نجيو نقلب ونرقق. لا خصو هنايا يبقى قصير دقيق، لا خصو شتي الخف، وغدوز الكمية كاملة، ندوزو الكمية كاملة بحال هكا، عاد نبداو غندوز الكمية كاملة انها نقادها، عاد نرجع نبدا نقرص. هانتوما كتشوفوا من هنا غادي نبدا نقادها باش هكا نعرف شوفوا ملي نبدا بها. بحال تقريبا نص ديال الكمية، درتها نيتها هكا بشكل مربع، نص تقريبا، وصلت النص ترخى. هذا عاود كتشوفوا باش ما يترخاش ليا عاوتاني بزاف، نولا كنهزو شي ديال داك الودينات. ها هو ترخى، ها هو كيترخى معنا، باش يترخى بزاف. باش ما يجيناش عاوتاني في الشوفه بحال اللي معوقه. هكا دابا عاد قربنا نجلسو نورقو، عاد نورقوه حتى باش يجينا رقيق، باش يجي غليظ. نديرو الزبيده في المقله ديالنا كتسخن ونحطوه ونبقاو نقلبو. ما نغفلوش عليها، حنا كنقرصو الزبيده. هانتوما كي كيجي بحال كانت منفوخه، شتي كيف كيجي؟ شفتو؟ شفتو كتجي محلولة، كتجي محلولة فشفشه. كنطيبها نص طيبة بحال هكا، نص طيبة بحال هكا، كتجي بحال الممر. صافي وكنكمل. شفتو هكا فين كتكون التوريقه. دابا انا بقى لي غير هادشي، عند 3 6 9 12 11، يلا 11 بالزربه، دغيا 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 دغيا. كنديرو هكا، نديرو هكا ونديرو زبيده هكا في يدينا، نديرو هكا. ملي كنحطها فوق البوطه كتبدا تطلع، كتبدا تنفخ. قلبوا على الجهة الاخرى باش يتحل من الداخل ويطيب. المعلقة الكبيرة شفتو كبر من المعلقة بشوية هكا، ما كنرققش، غير كنجبد. هكا كنحاولوا كل طية خصنا تكون فيها الزبدة ودليك. باش ما نطولش عليكم نكمل هاد الكمية ونرجع معكم. شوفوا كيفاش كيفرخ، شوف شوف شفتوا كيف كيفرخ، كيجي بحال الماء، كيجي محلول، ما تبقاي كيفية ما تبقاي. هانتوما هادو خليتهم دايرين ما حمرتهمش، هو المقله حيت عندي غير مقلة وحده هو اللي غيشد ليا الطياب، حيت خصو يطيب على خاطر يتحمر. هادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا العجينة ديالي هادي كنت عجنتها قبل، حتى هي درت فيها جوج معالق ديال جوج جبانيات ديال الفورص، 3 جبانيات ديال الفورص وجبانيه ونص ديال الذرة. كانت جات لي مسكينه الله يحفظها ليا وديال لي فاهمه، درت لي الذرة. دابا كيف كتجي كنحيدو منها الماء هكا صافي، وتنديرها رئيسات باش نجيبها باش نخليها تخمر وندخلها للفرن. شوف هانتوما كيجا خليته انا خضر، شفتو غير بدلتو شوية باش يعطيني كيجي محلول. شفتو هادشي يعني مزيان، هانتوما محلول. هادو مازال غادي نحمرهم باش يشربوا وليداتي اتاي. ممكن انا وليتكم دابا كي كيجي، شفتو ها هو كي كيجي. الكمية اللي عطاني تقريبا 26، وغير اللي كلاو وليداتي 26 مجموع اللي كلاو وليداتي. ها الخبز ديالنا شتي كي كيجي مفشفاش، ها هو طاح في الارض. انا واخا تحدات ليا شوية يعني مع راك عارفه كتكوني ديري 10 الحوايج حاجة وحده، ها هي كون هاد الكلويس. شفتو لكم ليكم تشوفوا وصحي كيجي محلول. هانتوما شتي كيجي مفشفاش ومحلول، بالنسبة صحي. هذا ديال الدرا، هانتوما كيشوفوا كيفاش الدرا مزيان، ولكن ما حققتو فيها التليفون على قد الحال. المهم هانتوما الصفوريه شتي ديال الدرا هذا ودايره معاه غير الفورص وقرصتو بالكبح. هانتوما القوام ديالو كيف كيجي غزال وهشيش. صافي نخليه هنا يبرد، نخليه هنا يبرد. وها هو المسمن ديالنا كي جا زوين تبارك الله. يلا نخليكم على خير وتلاقاو، ما تنساوش ديروا j'aime و commentaire وبارطاجيو مع صحاباتكم الفيديو باش هكا تعملوا الفائدة، وتهلاو في راسكم. تلقاو فيديو جديد. السلام عليكم.